اليوم حلقتنا عن الايباد، او حيكون في عنا سلسلة حلقات عن الايباد، وتحديدا عن كيف فيكم تكون انتاجيتكم افضل على جهاز الايباد اذا انتم بشغلكم مش بحاجة للكمبيوتر. شو يعني هذا الحكي؟ من فترة تقريبا حبيت شوف قديش ممكن اقدر اوصل بشغلي على الايباد بشكل انه ما استعمل الكمبيوتر بشكل يومي، ولاقي حلول لنفسي لاطلع من الانتاجية اللي بقدر اعملها على الكمبيوتر لاعمل هي ذاتها نفس الانتاجية على الايباد. طبعا الموضوع مش سهل، والموضوع منه هين بالطريقة اللي انا تخيلتها، خصوصا انه البرامج الموجودة على الكمبيوتر وسهولة استخدامها، ومش سهولة استخدامها، هي أسهل على الآيباد ولكن بتلاقوها ناقصة دايما. عن أي برامج عم بحكي؟ عم بحكي عن برامج مثل الوورد، الإكسل، الباوربوينت، الأوتلوك، للإيميلات. هيدول البرامج موجودين على الآيباد، ولكن بتلاقوا إنه كل البرامج هيدي موجودة ولكن منا كاملة المواصفات. يعني دايما بتلاقوا إكسل موجود على الآيباد ولكن كل الفيتشرز أو كل المواصفات اللي بتيجي على الكمبيوتر مش موجودة بالموجود على الآيباد. إذا أنتم بتشتغلوا بيفت ما في بيفت، اذا بتشتغلوا كويري ما في كويري. كل هيدول فيكم تستعيضوا عنهم على الايباد، بس بدكم تصيروا تستخدموا الويب فيرجن. يعني بدكم تفوتوا على الانترنت وتفوتوا على صفحة الاوفيس 365 على الانترنت وتشوفوا هالبرامج كيف هي ليستد جوا. وطبعا بتاخدوها بس كمان مش كاملة المواصفات مثل هي كأنها على الديسكتوب. عشان هيك قررت اني اعمل هيدي الحلقات على الايباد، لانه قدرت لاقي مثل اذا بدكم جسر تواصل خلاني اطلع شوي من الكمبيوتر او من الماك اللي انا بشتغل عليه، اللي اكون كلياتني فولي اوبريشنال على الايباد. ما احكي لكم انه العمليه كانت سهله، العمليه ما كانت سهله. اضطريت اني اعلم حالي كتير اشياء لاقدر استخدم الايباد بطريقه يوميه. لحتى ارجيكم هذا الشيء حنروح على الايباد، وبس نروح على الايباد حارجيكم كتير اشياء. من ضمنها في برنامج اسمه تيست فلايت بيخليكم تستخدموا كل الريليسز الجداد او كل الاصدارات الجديده اللي حتجي من اوفيس على الايباد. يعني اليوم هلا حنشوف نحن الاصدارات الجديده من اكسل، اوتلوك، وورد، وباوربوينت، وحتشوفوا قديش فيكم تشتغلوا عليهم كشغل يومي على الايباد. وبالمقارنة بالحلقات اللي جاي حاحكي اكتر مقارنة بين البرامج الانتاجية تاعت ابل مع البرامج الانتاجية تاعت اوفيس. حنكون نحن عم نشوف الوورد مقابل البيجز الموجود على الايباد. البيجز هو البرنامج اللي عملته ابل مثل الوورد. الكينوت هو البرنامج اللي عملته ابل مثل الباوربوينت. النمبرز هو برنامج عملته ابل مثل الاكسل. والميل هو الميل تبع ابل العادي اللي بيجي بالايباد فيرسز او مقابل الاوتلوك اللي بيجي من اوفيس. خلينا نروح على الايباد وبنشوف كل هالاشياء هيدي بتفاصيل اكتر واكتر. سبسكرايب وفعلوا الجرس ليوصلكم كل جديد. شير الحلقة بين كل اصحابكم، ولايك او ديسلايك اثنيناتهم بيمشوا، واثنيناتهم وبليز اي شيء بالكومنتس حطوه، انا بقرا الفيدباكس كلياتهم وبرد عليهم كلياتهم شخصيا، وبحب اسمع منكم شو اللي عم يعجبكم وشو اللي ما عم يعجبكم. ثانك يو. خلينا نروح على الايباد. نجي على الايباد، وبالايباد هون عم نشوف قدامنا الاوتلاين اللي عم بختاره لهالسلسلة من الحلقات اللي حنعملها عن الاوفيس 365 والابل برودكتيفيتي باك. حنشوف الوورد فيرسس بيجز، الباوربوينت ضد الكينوت، الاكسل ضد النمبرز، والاوتلوك ضد الميل. بس هيدول حيكونوا سيريز حنحكي فيها عن كل ابلكيشن لحاله. اما فاليوم بدنا نروح على البرودكتيفيتي باك ونشوف هالبرامج اللي قلت لكم عليها. في برنامج بالاب ستور بتلاقوه اسمه تيست فلايت. هيدا البرنامج اللي اسمه تيست فلايت بيرجيكم دايما البيتا فيرجنز من اي ابلكيشن. وبتلاحظوا هون عندي ابديت للمايكروسوفت اوتلوك. هذا الابلكيشن موجود على الاب ستور، ولكن الموجود على الاب ستور هو البرنامج اللي الفاينل ريليس. اما اللي هون حتشوفوا بيتا فيرجن او اشياء جديده حتصدر اجدد. يعني اذا بنروح على الاكسل حتشوفوا هون انه هيدي موجوده بديتيلز اكتر وبابديت جديده لبسطها ولوضحها. إذا منروح على برنامج الإكسل، أي شخص عنده آيباد هلأ حيفتح أي نوع من الدوكيومنتس ما بيقدر يفتح أن إكسل شيت تاني. بينما بهيدا التست فلايت فيكن تفتحوا 2 إكسل بوجه بعضهم، وهيدي شغلة
كتير ناس طلبوها ليقدروا يعملوا كوبي بيست من محل لمحل. هيدي كانت بس هيك توضيح. اما لأجيكم الحزمة، حنرجع نروح على التست فلايت. لتنزلوا اي برنامج بالتست فلايت كل اللي عليكم تعملوه انكم تروحوا على السفاري وتكتبوا اكسل تست فلايت. حيطلع لكم join the Microsoft Excel beta test flight Apple. تكبسوا عليها ولحالها اوتوماتيكيا، مجرد ما تكبس عليها بتفتح لك اياها على التست فلايت وبتاخدك وبتقول لك accept. هيدي هي بهالسهولة انه بتضيف البرنامج على التست فلايت. والحلو انه البرنامج بس يكون بالتست فلايت بيعمل ابديت للبرنامج الاساسي اللي انت منزله من الاب ستور. يعني ما بيصير في عندك اي ضياع لمعلومات او بيانات او سيت اب معين. لنشوف هالبرامج بطريقة كتير بسيطة. كل اللي عليكم تعرفوه انه انا هلأ حروح على الوورد، حنفتح بلانك دوكيمنت من الوورد. لاحظوا الوورد يمكن هو اقرب ما يكون للوورد اللي على الكمبيوتر، ما بتحسوا باي فرق لانه كل الامور تقريبا موجودة عندكم. بدل الريبن عندكم هيدي هوم انسرت درو لاي اوت ريفيو فيو، وفيكم تكتبوا اللي بدكم اياه باي وقت. hello this is test flight، او نروح على العربي. وهالسهولة هيدي كمان فيكن تعملوا شو ما بدكن. يعني اذا بدي انا سمك الخط كل اللي علي اعمله اختار بولد. ولاحظوا هون بالوورد القديم او بالاوفيس القديم كان الماوس كيرسر تبع الايباد برو ما بيقدر ياخد الاحجام تبع الفيلدات الموجوده. يعني اذا بيجي على الهوم بياخد حجم الهوم، اذا بيجي على الانسرت بياخد حجم الانسرت. ومثل اي وورد فيكم تستخدموا كمان الشورت كاتس. يعني فيكم تستخدموا الاسهم كيز، وفيكم تكبسوا كنترول اي بصير هيك، كنترول يو بتصير اندرلاين. ونفس الشيء على العربي، اذا بعمل السلكشن، اذا بختار الاشياء اللي انتم شايفينها هون بالعربي بعمل كنترول بي بصير بولد، اي بصير ايتاليك، ويو بصير اندرلاين. وفيكن كتير تشوفوا اللاي اوتس اللي عندكم، المارجنز، الاورينتيشن، كل الامور الموجوده عندكم بالوورد حتلاقوها موجوده بالوورد تبع الايباد. عشان هيك اذا انتم شغلكم بيعتمد اكتر شيء على الكتابه وما في شيء غير الكتابه، الوورد اللي على الايباد is more than enough for you. وحتى بالبرنتينج فيكم تثبتوا اي برينتر وتحددوها، وهي هذه البرنت فيكم تختاروا الاب او اير برنت او اي شيء. يعني مبدئيا اذا انتم عندكم ايباد وشغلكم كلياته كتابه على الوورد you are covered، انتم اكتر من انكم مغطيين بالوورد الموجود. وفيكم طبعا تستخدموا القلم وترسموا اي شيء بدكم اياه باي طريقه وتعلموا عليها بطريقه كتير قويه. فينا نكتب نقول مثلا، ونشوف هالشي شو بسيط، بس دبل كليك وبتمحون كلياتهم مثل ما هني مكتوبين بهالبساطة. مرة تانية دبل كليك نرجع نكتب. فينا نعمل هيدو الاشياء وفينا نعلم بهيدي الامور. وهيك بيصير فيكم حتى على وورد دوكيمنت اذا اجتكم من عند اي حدا تحطوا الانوتيشنز او تحطوا هالتعليمات اللي عم نعملها بالقلم وتقدروا تشوفوها، او تقدروا ترسلوها بالايميل لاي شخص انتم بدكم اياه، وحيشوف كل هول، حيشوفهم كأوبجكتس، في محيهم وفي خليهم. وطبعا في الهايلايت بالقلم، تعملوا هايلايت في المحاي، نمحي كل شيء نحن عملناه اذا ما بدنا اياهم. وباللاي اوت في عندكم السايز، الاورينتيشن شيء يعني انه اذا بدنا اياهم يكونوا بالعرض او بالطول، وكل هالامور. هيدا كان بالنسبه للوورد. اما بالنسبه للباوربوينت، يمكن الباوربوينت هو تاني اهم برنامج هون بتلاقوه على الايباد. ليه؟ لانه كمان ما بدي اقول انها حزمه كامله، فيها كتير امور
منا كاملة مثل الكمبيوتر، خصوصا لو واحد كتير ادفانسد بالباوربوينت فبستخدم كتير الزوم سلايدز. اذا بتعرفوا اكثر عن الزوم سلايد حاترك لكم كارد فوق لياخدكم على الزوم سلايد وتشوفوا شو حلو الزوم سلايد. فيكم تعملوا اغلب الاشياء الرئيسية بالباوربوينت. حتى اذا بدكم تعملوا ديزاين، ليش قوي الباوربوينت؟ وبفتح سفاري وعم حاول انا هون قدر الامكان اني اجيكم استعمالات كلياتها. اذا كنتوا بلا كيبورد ولا كيبورد كان فيني اعمل نفس العملية بالكيبورد، يعني كان فيني اجيب هيدا وحطه هون. المهم خلينا نرجع على السفاري وناخد لنقول فور اكزامبل ندورنا على اي صورة او اي شيء، ونقول فور اكزامبل اوفيس ايكونز، ومندور بالايمجز copy وبيجي لهون I pasted here. بعد ما عملت لها paste لاحظوا شو صار عندي. صار عندي شيء اسمه design ideas اللي هي موجودة بالباوربوينت المكتبي، ولكن هون ان تكون موجودة على الايباد فيكم تستعملوها، ومنه لحاله الايباد بيعطيكم افكار كيف تعرضوا الصورة اللي انتم جبتوها من الانترنت وتحطوها هون. طبعا السورس هيدي الايكونز تاعت الوورد هي من اوفيس، فبدنا نكتب بالسورس انه هيدي الاوفيس، ولكن هيدي فكرة الديزاين ايدياز فيكم تحطون هيك هيك، بيعطيكم افكار متعدده، وهيدي شغله كتير كتير حلوه. وطبعا مثل ما قلنا الماوس صار بيمشي وبياخد حجم مثل كانه اي ابلكيشن، الشيء اللي مش موجود هلا بالبرامج الموجوده على الاب ستور للاوفيس. وفيكم تضيفوا اي سلايد، وبالسلايد كمان فيكم تغيروا اللاي اوت، وفيكم تغيروا الثيم وتحددوا الثيم اللي انتم بدكم اياه ودغري، وتشتغلوا كمان ديزاين ايدياز. شغلة كتير كتير حلوة الباوربوينت، حنحكي عنها بالتفصيل أكتر لما نروح على الباوربوينت. الباوربوينت في الغريم تاعه أو اللي بينافسه أكتر شيء هو كينوت، وحنحكي عنهم لما نحكي عن كل برنامج ببرنامجه. بنجي على الاوتلوك، وهون بتلاحظوا الاوتلوك هذا هو الايميل تبع الاوتلوك. بكل بساطة بتفتح ايميل جديد بيطلع لك هذا الايميل، فيك تبعت تو، فيك تجي لهون تنزل سي سي بي سي سي والسبجكت، وفيكم تضيفوا اتاشمنتس من الفوتوز، اتاش فايل، تشوز فروم لايبرري. اتاش فايل حلى شيء لانه بيعطيكم بكل الاماكن الموجوده يعني عندكم، ففيكم تفوتوا حتى على الفايلز الموجوده على الايباد وتختاروا الاتاشمنت اللي بدكم اياها. الايميل كمان في بقلبه اي شيء، يعني اذا انتم كمان كتبتوا مثلا وكمان كلياتهم موجودين، فيكم كنترول بي كنترول اي وكنترول اي يو، او فيكم تجوا لهون تكبسوا على الزر الصغير هون وتحددوا الاشياء اللي بدكم تسووها، اذا كان هيك او هيك. يعني اغلب الامور اللي هي مبدئيا اشياء بتعوزوها وتستخدموها بطريقة جيدة موجودة بالاوتلوك اللي موجود هون. واخيرا وليس اخرا الاكسل. الاكسل اجيتكم انه صار بيفتح صفحه بصفحه، ومش بس هيك، صار فينا كمان اذا عنا اي اكسل شيت نحن عملناها، اذا بختار هيدول كلياتهم فيني اعمل insert chart، نعمل باي chart، ولحاله صار عندي الباي chart. هالباي chart فيني اعمل لها كمان copy، وفيني اجي كبها هون، وهيك بتشوفوا انه صار الاكسل صار كتير كتير عملي. وبالاكسل كمان في كل الفانكشنات الجديده تاع الدايناميك اريز اللي هي مثلا الاكس لوك اب، حتلاقوها موجوده هون، واذا بتكبسوا عليها بتشوفوا شو بتعمل الاكس لوك اب. واذا كمان عندكم مثلا بدل الاكس لوك اب في عندكم السورت، وفي عندكم كمان الفلتر. كل هول الفانكشنز بيساعدوكم تركبوا اي شيء وتصغروه من اي بيج داتا. اذا عندكم بيانات كتير كبيره فيها تصغر وتصير هالبيانات مقبوله نسبيا لإلكم. الشغله كمان المهمه اللي بدكم تعرفوها انه الاكسل مع كل التحسينات اللي ضافوه بالتست فلايت ما بيرتقي ليوصل للاكسل الموجود على الكمبيوتر. اللي على الكمبيوتر بيقدر يقرا باور كويري، بيقدر يقرا كتير امور، سلايسرز ما سلايسرز. فاذا بدكم تجربه اكسل افضل
أنا بفضل إنكم تستعملوا الويب فيرجن، أو اللي موجودة هي على الويب فيرجن أو اسم. بنكتب الاوفيس دوت كوم هون وبنكبس بس انتر. طبعا بيسألنا على الاكونت وكذا، بس بتفوتوا على الاكونت وهون بتشوفوا عندكم الاكسل اللي هو اكتر بكتير من الاكسل العادي. بنصحكم تفوتوا وتشوفوه من هون، لانه حتقدروا تحصلوا على تفاصيل اكتر بالبراوزر من بالاب فيرجن الموجودة عندكم هون. وهيدا بالنسبة للحزمة تاعت اوفيس الموجودة على الايباد. حفوت فيهم اكتر بالتفصيل، وح نحكي بكل حلقة عن كل برنامج وعن شو بيقابلها من ابل بهالبرامج. هيدي كانت حلقتنا، وهيدي حلقة كانت مختصرة عن شو حيصير، لأنه هيدا حيكون مثل ما بيقولوا سلسلة أجزاء حتكون عم نحكي فيها عن كل برنامج ببرنامجه. اليوم كانت مثل بيقولوا الدفعة الأولى. بالمستقبل حنحكي بشكل عام وبشكل تفصيلي عن كل برنامج، وبمقابله البرنامج الموجود من ابل وشو بيقدر يعطيكم. واذا انتم فعلا منكم مرتبطين 100% بالاوفيس، فيكم تتحرروا كومبليتلي وتشتغلوا 100% على الايباد. وفينا كمان نحكي اكثر كمان عن القلم واستخدام القلم بالبرامج هيدي. كمان حتشوفوا قديش هي قوية وقديش مهمة. بتمنى الحلقة تكون عجبتكم، وبتمنى اللي عم بعمله يكون عم يفيدكم. ما تنسوا سبسكرايب، فعلوا الجرس، لايك ديسلايك كلهم بيمشوا. وإن شاء الله بتمنى لكم يوم سعيد للجميع. سلام.